ترزقنا بسكنة كيف كيف طاطاواتي. آمين. بابا. الله أكبر. أنا نصبي لي أنا معاك. هلولو وتفعلها لولو وتفعلها لولو. لا بنسوي شلو. يا ريت فكرة تاع الفيديو تاع نهار اليوم تعمموها في كامل بيوتكم، نتوما اللي عندكم بنوتات صغارات ولا حتى وليداتكم. فكرة تاعي تاع اليوم انه حبيت ندخل معايا بنتي للمطبخ، حبيت نعطيها بعض التفاصيل، متأكدة بلي كي تكبر بإذن الله راح تصنع في حياتها بصمة إيجابية مليحة وكبيرة وتفيدها. فيديو تاع نهار اليوم راح يكون مشوق لأنه راح يكون أنا وبنتي. ماذا بيا كامل طبقوا هذه الفكرة وتخلوا لي في تعليقاتكم واش رأيكم في فكرة اليوم. أنا تعمدت أنه ندير فيديو كيما هذا باش تعم الفكرة، لأنه كل وحدة راهي تتفرج فيا وعندها بنتها صغيرة، ربما راهي مخليتها غير برا للعب منا ملهيه ووقت قرايه قرايه، ونقول لك لا خليها تحس بالمسؤولية، لأنه هذه الحاجة صح راح تفيدها. أنا واحدة من الناس كنت صغيرة كاين مسؤوليات تحملتهم وأنا صغيرة، كي نقول لك تحملتهم ماشي كلش عليا، وإنما حسسوني والديا باللي على الأقل لازم نديرها ولا نجربها ولا نعيش هذيك اللحظة. والحمد لله كي كبرت لقيت روحي نقدر نتحمل مسؤولية كبيرة، لأنه تفصيل صغير في حياتك يقدر يزيد فيك بزاف في كبرك. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس، واش حوالكم، واش أخباركم، صحتكم، إن شاء الله تكونوا bien وكامل متهنيين في حياتكم يا رب العالمين. اليوم روتين مغاير ماشي خلاص كما تعودتوا عليه، لأنه راح تكون فيه surprise نخليها لكم تشوفوها الآن مباشرة وشوفوا لي هذه المفاجأة. السلام عليكم طاطاواتي. ايوه عندي الفيديو روتين. أنا لولو في عمري 8 سنين. إلى عدتوا تحبوني ديروا اشتراك في الفيديو. واش راح ديري لولو؟ حندير روتيني. روتيني. أول حاجة نبداو أول حاجة نصلي. نصلي ساعة صلاتك ماما باش تقدري ديري لنا الروتين. أول حاجة راح تصلي لولو، كي تكمل صلاتها إن شاء الله. هي بداي صلي دوك نكوبي المقطع وصلي على روحك. كي تخلص صلاتها إن شاء الله تروح توجد لنا نصلي، خليك تصلي، راح ربي يتقبل. ادعي لي معاك ماما. يا ربي ترزقنا بسكنة كيف كيف طاطاواتي. آمين. نفطر. ما تنساوش تقولوا بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، وخلوا لي في تعليقاتكم واش رأيكم. شو لذيذة. صحيت. بس نحطها الثانية، نحط الثانية ونحط الثانية. راها بعد. با أو. هوب. فوالا. ما قدرتش. تقدري، على بالي بلي تقدري. برافو. يس. صحتنا. ما عجبك الفطار ولا ما عجبكش؟ هايل، كل يوم عودي ديري لي الفطار هذا. هذا تفاح فوق شوية قرفه، انا نحبو هكا ما نديرلوش السكر، كاين اللي يحب يدردر شوية سكر. هذا الكوكيز هذا مع شوية طماطم وشوية زيتون. هنا دقله نشتي ناكلها الصباح. درت لك ماما فطار صحي. فطور صحي، فطور ملكي، فطور الله الله. حليبه تاع لولو bien sûr، انا ما نشربش الحليب الصباح. من بعد ان شاء الله نكملوا la routine تاعنا تاع نهار اليوم اللي راح يكون برعاية لولو. وهلا بنسوي فلو. شيا؟ فلو. Follow. اصبري نحكم لك الشكاره. ها حبسها حبسها دقيقه. ما نعرفش هاي انا. هكا قطعي. صاي تهزي الشكاره نقطع لك. نعرفش ما نقطع. حكمي الشكاره مليح ما تسكيش عليها. بسم الله. بابا الله أكبر. الله اكبر. هذا اللي دخل بنته للكوزينه. هيا هيا برك بسم الله. الله أكبر. نظفوها. انا ننظف راح. دركا واش نزيدو؟ لا. قدمي هنا قدمي هنا للطاوله هكاك. حطي. هذا ما يا ماما، يفاتش. هذا ما يفات. ها اتي نقص لك انا ولا. ما والله لا لا. قدمي هنا هي قدمي هنا. هيا راحي قولوا له صاي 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 صاي. ها نحي نحي هذاك الطرف الزايد. اللهم طولك يا روح. ماما كما درت فيضان ما تقوليش يعني هذا وين دخلت الكوزينة. واش حطوا قدام نحطوا كيس واحد ولا اثنين؟ اثنين. اثنين. زيدي حطي الثاني. كاس تاني خليني. اي جماعة احنا منقصين السكاكر ماناش نزيدو في السكر لل flan، يعني نحطوه مباشرة. كاش نديرو له خلاط. خلطيش خلطيش خلاطيش خلاطيش. شاف لولو شاف لولو طولتي لولو وليتي طويلة. كبيرة. ها كبيرة. ما كيش طالعة فوق كرسي. مانيش طالعة فوق كرسي. واو ما شاء الله. هيا طاب ال flan تاعك يبان حلو بنين. دوري دوري. آي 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 آي. تفعلها لولو وتفعلها لولو وتفعلها لولو. عميتيها صاحيتي. عميتكم. سوتي لي الدنيا كلها. هيا روحي بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ماما حط خليني انا. أحان شاف أمي. تشبعي flan. اليوم نشبع flan. عطاني نديرها هذيك. ها صحيتي زيد. ها واحد دوكا نزيدوهم شوية شوية. حكمي يدي مليح. hop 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 hop. نزيدو هادي. hop عليه. هادي. hop hop. هاي وين نحطوهم؟ وين نحطوهم؟ في الثلاجة. الثلاجة. نتمنى ان شاء الله ما تكونش ثقلت عليكم لولو ويكون عجبكم الفيديو. ومعليش الا عجبكم نقعد مرة على مرة ندخل بنتي معايا هكا في الفيديو، اكيد اذا عجبكم الحال. دوكا جيت نعطيكم واحد الفكرة بالك تستعملوها جاينا المولد ان شاء الله، اللي هي تجيبي هكا moule تاع سيليكون اي شكل عندك، من احسن يكون هكا يكون باهي. انا استعملت هذا تاع عباد الشمس، وجبت عصير اي نوع اكيد، اي لون اي ذوق. انا نعطيكم الفكرة وانتم ابدعنا يا غاليات. حطيت فيه العصير كامل ونروح نجمدو البنات، حطوه فوق planche هكا باش تهزوها به بعد، ماشي تروحي تعمري السيليكون تاعك وهو فوق ال potager، ومن بعد كي تجي تهزيها ويسيح لك. اسمع حطيه فوق لوحة ولا planche ولا اي حاجة، صحن طويل، المهم اللي يدخل لل congélateur، وعمرية ومن بعد هزيه به باللوحه تاعو. قلت لكم ومن بعد نروح نجمدو البنات تاع بين قوسين اللي ما درتوش j'aime، والله راكم تخزيو، حرفيا راكم تخزيو. ديروا j'aime please، خليونا تعليق شباب هكا باش نتحمس ونتحفز ونقعد ديما active معاكم. Sinon يديوني صحاباتي الاخرين تاع المنصة الاخرى بلا ما نقولها شكون. قلت لكم نهزها كيما راهي نحطها في ال congélateur. رحت وجدت غدايا، شوفوا ملهيه درت بيض نجال محشي بالفرماج، وملهيه درت قليت شوية. عشاء عفوا، قليت شوية تاع الجريوات وشوية نتاع الطماطم. الوصفة هذيك تاع البيضنجان بربي ان شاء الله نحطها لكم بالتفصيل اذا عجبكم، ولكن ما صورتهاش باش نحطها هنا في القناة، وانما صورتها باش نحطها في la page تاعي تاع تيك توك. كما على بالكم التصوير لليوتيوب يكون بزي يعني بالعرض، والتصوير للتيك توك يكون بالطول، ما يقدروش يكونوا كيف كيف. donc الوصفة تاع بيضنجان محشي بالفرماج راح تلقوها في صفحتي على تيك توك اللي اسمها جوجو القسنطينيه. d'accord، رواحوا التحقوا بيا حبوباتي لتما راح تلقاوني. وجدت عشايا قليان، يعني عشاء صيفي بامتياز. هنا كان جمد هذا ال jus هذا، وليت هزيت حبه فوق حبه، سردتهم بشوية تاع ما وزدت حطيتهم فوق بعضهم باش يجمدوا لي في بعضهم لاصقين. شوفوا نتوما اختاروا اي شكل، اي نوع، اي كاس. انا الكاس اللي كان عندي درته هما، يعني هذا ترند داروه في les verrines تاع التحليات العراض وصبوا ال jus. بصح انا جاني ما يكفيش، ماهوش كاس هذاك. كنت قادرة وعندي les silicones تاعي les moules جايين في العراض باش تجي النواره باهيه، بالك نعاوده لكم في moule يكون عريض باش يكون ابهى، ولكن هكا كان احلى، يعني هكا يبان كاس. المهم حطيت les glaçons، حطيت ال jus هذاك الجامد وصبيت فوقهم غازوز يكون شفاف، ولا تقدروا تحطوا تاني jus واحد اخر، ما شكيتش كاين jus شفاف، نتوما حطوه هكا يكون شفاف باش تبان النواره ويبان الغازوز. وهذه هي شهيتكم في الجنة. عطيتكم برك فكرة تقدروا تقدموها لضيافكم ولا كما حبيتوا. على بالكم انا والعائلة تاعي ما نشربوش الغازوز بزاف، à part الزوج، انا ولادي ما نشربوش الغازوز. بصح نهار هذا سماني نصب وني شافقه قاعدة نقول كيف هذا الكاس بكل راح نشربوه غازوزه. ماهوش عاجبني الحال نهائيا، وانما حبيت نعطيكم الافكار. هكا ما جاتش باهيه بزاف، ولكن تفي بالغرض. تقدري تزيدي لها رويشه نعناع، تكسري اللون، تجيك صح باهيه، تقدميها لضيوفك وبالصحه والراحة. قلت لكم الوصفة هذه بربي ان شاء الله شوفوا تجي مقرمشه. هنا برك ما نعت لكمش، وشوفوا la preuve كيفاه الصورة هكاك راني معرضه فيها، بصح ما صورتها بالشكل طولي، بصح راحين تلقاوها في الصفحة تاعي تاع الانستغرام وفي الصفحة تاعي نتاع التيك توك. مرحبا بكم خواتاتي التما مع جوجو. شوفوا لي كيفاش تجي بالفرماج من الداخل يجي دايب الله الله، وتجي من برا مقرمشه. هاد les croquettes بزاف بزاف هايلين. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، فيديوهات اخرى باذن الله. السلام عليكم.